السلام عليكم، مرحبا بكم معايا في هذا الفيديو جديد. اليوم غادي نخدمو كور ديال لي زونغل الترن انترن اي لي زونغل كوريسبوندون. ما تنساوش ديروا لي سبسكرايب و جيم. اول بارتي غادي نخدمو لي زونغل الترن انترن. نمشيو نشوفو واحد ليكزامبل. هنا كيعطيوكم واحد فيغور كيكونوا عندي واحد دو دغوات، ما كيكونوش الشرط الوحيد ديال هاد دو دغوات دي و دي بريم ممكن تسمو اي سميه. هاد دي و دي بريم ما كيكونوش انهم مطابقين واحد فوق من واحد، وكيكون عندي واحد دغوات اللي هو دلتا قاطع لهما لا سيكونت، كيتسمى لا سيكونت دلتا. صافي. المهم الا بغيت نعرف هاد لي زونغل الترن انترن شنو بعدا كتعني لي هاد الترن انترن. هاد الترن شنو كتعني؟ كتعني ان كل زاويه كتجي في جهه. دونك عندي هذا هو القاطع، الزاويه الاولى مع الزاويه الثانيه كيكونوا كل وحده في جهه، ما كيكونوش في نفس الجهه. ماشي هادي وهادي، هادو ما كيتسماوش الترن انترن. هاد الزاويه وهادي ما كتسماش الترن. هادي وهادي كيتسماو الترن. هادي مع هادي كيتسمى الترن. هاد الزاويه هادي مع هاد الزاويه هادي كيتسماو الترن. هاد الزاويه مع هاد الزاويه كتسمى الترن. ولكن هادي مع هادي لا، هادي مع هادي لا، حيت هادو كيجيو في نفس الجهه. دونك هاد المستقيم هذا كيقسم لي لي زونغل اللي عندي على جوج، كاينين اللي على الجهه اليسرى وكاينين اللي على الجهه اليمنى. متفقين؟ بالنسبه لهاد الترن، هاد انترن شنو كتعني ليا؟ كتعني ليا هي انتيريور، حيت عندي هنا لي زونغل اكستيريور وعندي لي زونغل انتيريور. دونك ما بين هاد المستقيم وهاد المستقيم، هاد لي زونغل اللي كيجوني هنا لداخل ديال هاد جوج مستقيمات كيتسماو لي زونغل انتيريور، و لي زونغل اكستيريور هما اللي كيجوني برا، بحال هادي مع هادي لي زونغل اكستيريور، هادي مع هادي لي زونغل اكستيريور. كنتمنى يكون هادشي مفهوم. دابا نمشيو ندويو على لي زونغل انترن الترن انترن. لي زونغل الترن انترن هما اللي كيجيو لداخل الترن انترن انتيريور. دونك عندنا شحال عندي من اونغل انتيريور؟ عندي ها واحد، جوج، ثلاثة، ربعة. نمشيو نرقموهم: واحد، جوج، ثلاثة، ربعة. دابا هاد واحد، جوج، ثلاثة، ربعة، عندي ربعة ديال لي زونغل انتيريور. الا بغينا نهضرو على الترن، دونك الترن هي هادي مع هادي. متفقين؟ دونك واحد مع ربعة كيتسماو دو زونغل الترن انترن. وعاوتاني هاد لونغل جوج مع ثلاثة، جوج مع ثلاثة كيتسماو الترن انترن. هداكشي اللي غادي نكتبو هنا. لي زونغل او ا بي، هاهي او ا بي اللي هي لونغل ان، او ا بي اش شنو كيتسماو؟ كيتسماو لي زونغل الترن انترن. حتى لونغل الاخرى، هاد لونغل هادي اللي هي ا اف ا بي، اف ا بي، اف ا بي مع الزاويه الاخرى اللي هي ا بي جي. هاد لونغل مع هادي كيتسماو لي زونغل الترن انترن. كنتمنى يكون هادشي مفهوم. دابا نشوف واحد البروبريتي هنا، بروبريتي ديريكت. انا دابا غادي نشرح لكم ديريكت و ريسيبروك بجوجهم في دقه. كيقول لك الا كان عندي هاد الدغواش هذا وهاد الدغواش هذا الا كانوا عندي اون باراليل، شنو كيكون عندي؟ كيكونوا عندي هادوك لي زونغل الترن انترن متقايسين. دونك الا كان عندي هذا اون باراليل مع هاد لونغل وهادي كيكونوا ايزوميتريك ولا ايغو سون ايغو. كنقول لهم ايزوميتريك ولا سون ايغو. دونك عندي هاد الزاويه مع هادي راهم متقايسين، وهاد الزاويه هادي وهادي حتى هما متقايسين. صافي. دونك الا كان عندي هذا اون باراليل مع هذا كتكون عندي هاد الزاويه واحد وربعة متقايسين، وهاد جوج وثلاثة متقايسين. كنتمنى يكون هادشي مفهوم. دابا نمشيو
البروبريتي ريسيبروك شنو كتقول لك؟ كتقول لك الا كانت عندي هاد لونغل، هاد دو زونغل الترن انترن الا كانوا ايزوميتريك، شنو كيكونوا عندي؟ كيكونوا عندي هادو اون باراليل، كيكون عندي دي دروات هاد دو دروات هاد كيكونوا عندي اون باراليل. بحالاش ديريكت و ريسيبروك نشرحها لكم بطريقه اخرى. الا كانت عندي جوج زائد ثلاثة كتساوي جوج زائد ثلاثة هي خمسة، جوج زائد ثلاثة هي خمسة. الا كانت هادي بروبريتي ديريكت، ريسيبروك اشنو كتعني؟ هي العكسية ديالها. خمسة اشنو كتساوي ليا؟ خمسة بحال كتفككها، هي جوج زائد ثلاثة، هادي هي اللي كنقصدو بريسيبروك، دونك العكس ديال الاولى. دونك كنتمنى هاد دو بروبريتي يكونوا مفهومين. دابا غادي نمشيو نشوفو هاد لابليكاسيون هذا. هنا قال لي on considère la figure suivante telle que عندي APC est un triangle équilatéral et EC en parallèle مع AP. calculons ACE. دونك هو باغيني نكالكولي هاد لونغل هادي. انا الدرس اللي كنخدم فيه اشنو هو لي زونغل الترن انترن، حتى لدابا هما اللي خدمت. دونك هي باش خصني نخدم هاد التمرين هذا. هنا اشنو عطاني واحد دو دروات اللي هو E C و A P مالهم اون باراليل. شنو عطاني عاوتاني؟ عطاني واحد التريونغل ايكيلاتيرال. هاد التريونغل ايكيلاتيرال مغاديش نحتاجو دابا، هادي هي اللي مهمة. وكنحتاج السؤال باش نعرف اشنو طالب مني. طالب مني نلقى القياس ديال A C E. دونك عطاني واحد دو دروات هما هادو ياك اللي هما اون باراليل، و عطاني هنا شحال عندي من مقاطع هذاك لا سيكوند. عندي جوج منهم، عندي هذا وعندي هذا. فانا هو اللي غادي نخدم به، هو اللي عنده علاقة بالسؤال اللي هو ا سي او. ا سي او دونك باش غادي نخدم ا سي ولا بي سي؟ غادي نخدم با سي. علاش غادي نخدم با سي؟ حيت هي ضلع من الزاويه اللي خاصني نقلب عليها انا. دونك ا سي هي اللي عندها علاقه بهاد الزاويه هادي. مزيان حتى لهنا متفقين. دابا عندي هاد لونغل هادي، الا بغيت لونغل الاخرى باش يكونوا ليا انهم دو زونغل الترن انترن، خاصهم يكونوا انتيريور. دونك هاد المستقيم هادو شحال عندهم من زاويه انتيريور؟ عندي هادي وهادي وعندي هادي. ولا طولنا هاد المستقيم هذا غادي تكون عندي حتى واحد لونغل اخرى. دونك الا بغيت الترن انترن دونك هادي مع هاد الزاويه هادي، متفقين؟ ولا بغيت القياس ديال هاد الزاويه هادي شحال غادي يكون؟ عندي هذا تريونغل ايزو ايكيلاتيرال. دونك ملي تريونغل ايكيلاتيرال دونك هاد الاضلاع ثلاثه كيكونوا ايزوميتريك ولا ايزوميتريك ولا سون ايغو، متفقين؟ دونك كيكون عندي ا بي ايغال بي سي ايغال سي ا. ولا وعاوتاني اشنو كيكونوا عندي هاد لي زونغل هادو كيكونوا ايزوميتريك تما، كيكونوا قد متقايسين سون ايغو. هذاك الشيء اللي غادي نمشي نكتب ليه هنا اون. عندي هذا وهذا واحد دو دروات مالهم اون باراليل. داكشي اللي غادي نمشي اون كونسيدير لي باراليل ا بي اي او سي، وخاصني القاطع بيناتهم اللي هو اللي قلت لكم قبيله اللي هو ا سي لا سيكونت ا سي، متفقين؟ دونك اشنا هو هاد لونغل مع هاد لونغل مالهم الترن انترن. دونك هاد الزاويه هادي اللي هي بي ا سي ولا بي ا سي، واللونغل الاخرى اللي هي ا سي او مالهم دو زونغل الترن انترن، متفقين؟ دونك اشنو غادي يكون عندي؟ غادي يكونوا هاد دو زونغل مالهم اون باراليل على حساب بروبريتي ديريكت اللي وريتكم دابا، اللي قلت لكم انهم الا كان عندي هاد المستقيم مع هذا اون باراليل كيكونوا هاد لي زونغل الترن انترن كيكونوا سون ايغو ولا ايزوميتريك. داكشي اللي درنا هايا، هادو هما دو زونغل اللي عندي الترن انترن دونك سون ايغو، هما درتهم انهم متساويين. بويسكو دونك اشنو الا بغيت دابا هادي ما عنديش القياس ديالها، لقيت ان هادي قد هادي وهادي ما عنديش القياس ديالها،
الا بغيت القياس ديال هادي غادي نرجع للتريونغل اللي عطيني، حيت هاد لونغل هادي عندها علاقه بالتريونغل ايكيلاتيرال. دونك شنو عندي؟ بويسكو ا بي سي est un triangle équilatéral، alors اشنو هو الا كان هذا équilatéral؟ عندي هاد الزاويه قد هادي قد هادي. دونك اشنو كنديرو الا بغيت القياس ديال هاد الزاويه؟ كنشدو مجموع زوايا المثلث قسمه 3 اللي هي 180 قسمه 3 اللي هي 60. الا شديت 160 قسمت 180 قسمتها على 3 غادي تعطيني هي 60 دوغري. دونك اشنو غادي تكون ملي عندي هاد الزاويه قد هادي؟ ها هي بي ا سي ايكال ا سي او ايكال اش ايكال 60 دوغري. دونك هي ا سي او، دونك هادي 60 دوغري حتى هادي غادي تكون 60 دوغري. كنتمنى يكون هاد التمرين مفهوم. دو ا سي او ايكال 60 دوغري. دابا غادي نمشيو بروبريتي ريسيبروك حتى هي شرحتها لكم قبيله. دابا ديريكت كيكونوا عندي دو دروات اون باراليل و يعني دونك راه هذيك لي زونغل الترن انترن كيكونوا سون ايغو ولا ايزوميتريك. و ريسيبروك العكس، الا كانوا عندي هذوك دو زونغل الترن انترن الا كانوا ايزوميتريك كيكونوا الاخرين اون باراليل، كيكونوا هذوك لي دروات اون باراليل. هذاك الشيء اللي كاين عندنا. دونك دابا نمشيو واحد لابليكاسيون. on considère la figure suivante telle que APC égale 60 degrés et PCT égale 60 degrés. هذا هو لا فيغور ديالنا. هنا قالك مونطري كو AP en parallèle à CD. دونك باغي يبين ان هذا اون باراليل مع هذا. دونك الا بغيت نبينهم انهم اون باراليل خاصني ديريكت نمشي للريسيبروك، هي فاش نفكر. دونك اشنو كنقول ليه؟ عندي هاد لونغل هادي مع هاد لونغل هادي راهم لي زونغل الترن انترن. علاش؟ حيت عندي هاد الدغواش مع الدغواش مالهم يعني هاد الدغواش مع الدغوات اللي بيناتهم كيكونوا لي زونغل انترن انتيريور. دونك هادي مع هادي راه انتيريور و الترن. علاش؟ حيت كل وحده جات في جهه، متفقين؟ دونك كيتسموا انتيريور الترن انترن، متفقين؟ دونك اشنو كنقول لهم هنا؟ on considère les droites AB et CD مالهم et la seconde BC. دونك هذا وهذا مستقيمان وهذا قاطع لهما، يقطعهما، قاطع لهما على هاد BC هذا. دونك اشنو هو؟ غادي يكون عندي هادي مع هاد الزاوية هادي لي زونغل الترن انترن. هيا on a APC et PCD sont des angles alternes internes. كنتمنى يكون هادشي مفهوم. بويسكو شنو عندي هاد الزاويه تساوي 50 وهاد الزاويه كتساوي 50، الوغ راه سون ايغو كيتساواو. هداكشي اللي درنا هنا. عندي بما ان هادي 50 50 دوغري وهادي 50 دوغري، دونك راه غادي يكونوا ايزوميتريك، دونك غادي يكونوا كيتقايسوا. الوغ دو اشنو غادي يكون؟ غادي يكون عندي هاد المستقيم اون باراليل مع هذا. داكشي اللي مشينا درنا هنا. دو بي ا اون باراليل ا سي دي. المهم هادشي كيبان لي انا راه واضح، واللي ما فهموش راه ممكن يكتب لي كومونتير لتحت الفيديو ولا يصيفط لي ميساج في الواتساب. الدراري اللي عندهم النمره، انا دابا على الوليدات اللي عندهم النمره ديالي صيفطوا لي ميساج في الواتساب راه غادي نجاوبهم. هنا لي زونغل كوريسبوندون. دابا نمشيو للبارتي ديال لي زونغل كوريسبوندون. كيكون عندي واحد الشكل فيه جوج ديال لي دروات، دو دروات، وعندي واحد لا سيكونت بيناتهم، متفقين؟ يقطعهما. عندي واحد جوج ديال المستقيمات وعندي قاطع لهما. دونك الا بغيت نعرف هاد لي زونغل كوريسبوندون فين كيجيوني. كوريسبوندون اشنو هنا؟ عندي هادي مع هادي كوريسبوندون. علاش؟ كوريسبوندون وحده كتكون انتيريور وحده كتكون اكستيريور، صافي. كيكون عندي دو زونغل، وحده انتيريور ووحده اكستيريور، وكيكونوا في نفس الجهه.
ماشي بحال الترن اللي شفنا في قبيله. دونك هذاك الشيء اللي غادي نشوفو دابا. عندي هادي مع هادي انتيريور وهادي اكستيريور وجاوني في نفس الجهه، يعني اشنو كنقولو انهم لي زونغل كوريسبوندون. هادي مع هادي لي زونغل كوريسبوندون. هادي مع هادي، هادي انتيريور وهادي اكستيريور وجاوني في نفس الجهه، دونك دي زونغل كوريسبوندون. هاد لونغل هادي مع هاد لونغل هادي، هادي انتيريور وهادي اكستيريور وجاوني في نفس الجهه، دونك هاد دو زونغل كوريسبوندون. عندي هاد لونغل هادي انتيريور وهاد لونغل هادي انتيريور، دونك وجاوني في نفس الجهه، دونك هادي انتيريور وهادي اكستيريور وجاوني في نفس الجهه، دونك راهم كوريسبوندون. داكشي اللي غادي نكتبو لهنا او ا بي، او ا بي هاد لونغل هادي، وهاد لونغل هادي اللي هي جي بي ان، هاد لونغل هادي مالهم كوريسبوندون. المهم هادشي راه ساهل ان عاوتاني هاد لي زونغل هادو، هادي مع هادي راهم كوريسبوندون، هادي مع هادي راهم كوريسبوندون. عندنا بروبريتي، عندي ديريكت وعندي انديريكت. ديريكت اللي هي شنو كيكونوا عندي هاد دو دروات هادو اون باراليل، وكنمشي كنقول لهم ان هاد لي زونغل كوريسبوندون بحال الشكل ديال الاخرى، ان هاد لي زونغل كوريسبوندون كيكونوا ايزوميتريك. متفقين؟ هادي هي اللي ديريكت. دونك كيكونوا عندي هاد دو دروات هذا وهذا كيكونوا اون باراليل، دونك هادي وهادي كيكونوا كيكون سون ايغو لا ايزوميتريك. و بروبريتي ريسيبروك شنو كيكونوا عندي هادي وهادي سون ايغو، دونك هذا وهذا راهم اون باراليل. بروبريتي ديريكت راه هي اللي شرحتها دابا. نمشيو نشوفو واحد لابليكاسيون. هنا on considère la figure ci-contre telle que APC est un triangle rectangle en A et EF en parallèle à AP, montrant que le triangle CEF est un triangle triangle rectangle en E. Donc هنا عندي واحد المثلث قائم الزاوية في A، وهنا عندي هذا اون باراليل مع هذا، دونك راه باينه هذا راه قاطع وهذا راه قاطع، ولكن انا كنمشي اللي عنده علاقه باش بالزاويه اللي كنقلب عليها. هنا قال لك مونطري كو لو تريونغل سي او اف ريكتونغل اون او، دونك الزاويه اللي كنقلب عليها انا هي سي او اف، هي هذه. علاش؟ اللي هي اللي كتساوي لي 90. هنا قال لك مونطري كو هاد الزاويه راه كتساوي 90 بمعنى اخر ديال السؤال. دونك هاد الزاويه هذه الا بغيت نبينها انها كتساوي 90 باش عندها علاقه باش هاد القاطع هذا ماشي هذا. متفقين؟ دونك اشنو كنمشيو كنديرو الا بغيت نمشي نخدمها تليفوني كيصوني، داكشي علاش متيرونجيش. المهم نمشيو الا بغيت نعرف هاد الزاويه هادي القياس ديالها شنو كنمشيو كنديرو. عندي هاد القاطع هذا وعندي هذا، دونك الا بغيت نعرف اين واحد غادي نخدم به كنمشي كنشوف انه عنده علاقه بهاد الزاويه هذه. شنو هو اللي عنده علاقه بهاد الزاويه اللي هو سي ا سي. متفقين؟ هذاك الشيء اللي غادي نمشيو نديرو لنا اون ولا اون كونسيدير لي باراليل. هما لي باراليل هنا هاي عندنا قال لك او اف و ا بي، هذا وهذا، اي لا سكوند هنا ولا سكوند اللي هو ا سي. متفقين؟ دونك هاد لونغل هادي انترن وهادي اكسترن. متفقين؟ دونك اشنو غادي نسميهم جاو في نفس الجهه، دونك كيتسماو كوريسبوندون. on a CEF et CAP sont deux angles correspondants. دونك شنو غادي نقول لهم
غادي نقول لهم انهم راه سون ايغو يعني متقايسين. اسمحوا لي ندير لي سيلونسيو. المهم غادي نمشي ندير ليه سون دو. المهم هنا كنقول لهم انهم سون ايغو. دونك سي او اف سي او اف et CAP مالهم sont égaux دونك متساويين متفقين. بويسكو عندي هاد المثلث هذا قائم الزاوية، هاد المثلث هذا هاد الزاوية هادي زاوية قائمة اونغل دغوات، عندي هاد لونغل دغوات. دونك اشنو غادي تكون حتى هادي دغوات. علاش؟ حيت متساويين. ولا ممكن نقول ليه بويسكو سي ا بي ايغال 90 دوغري، دونك هاد سي او اف راه تساوي 180 دوغري. الوغ دو ولا الوغ اللي بغيت دو هاد لي تريونغل اللي انا كنقلب عليه راه ريكتونغل اون هاديك الزاويه اللي كتساوي 90. دونك كيبان لي المهم اللي عنده شي سؤال ممكن يسول، راه ماشي مشكل في الاسئله. المهم هنا نمشيو نخدمو بروبريتي ريسيبروك. هنا ريسيبروك راه هي اللي قلت لكم كيكون عندي هاد لي زونغل كوريسبوندون كيكونوا سون ايغو. انا اشنو خاصني يعني ملي كيكونوا سون ايغو كيكون عندي هاد الدغواش وهذا اون باراليل. application on considère la figure ci-contre telle que AEF égale 60 degrés et EPC égale 60 degrés. On a également montré que PC en parallèle à EF. دونك الا بغيت نبينهم هنا عندي هذا هو الفيغور ديالي. عندي هنا واحد جوج ديال المستقيمات متفقين، وعندي واحد القاطع. هاد القاطع هنا راه عندي جوج ديال القواطع، كاين هذا وكاين هذا، ولكن كنمشي اللي عنده علاقه بالزوايا اللي باغي انا. دونك هاد لونغل وهادي راهم كوريسبوندون. علاش؟ حيت وحده انتيريور ووحده اكستيريور، وحده انتيريور ووحده اكستيريور وجاوني في نفس الجهه. واضح هادشي باين. دونك هنا اشنو كنقول ليه on considère EF et PC. On considère les droites PC et EF et la seconde AP. seconde AP. دونك هنا اشنو كنقول ليه on a هاد لونغل هادي وهادي راهم كوريسبوندون متفقين. هاداك الشيء اللي قلنا. دونك يعني شنو غادي يكونوا هنا عندي هادي كتساوي 60 دوغري وهادي 60 دوغري. دونك شنو هما راه سون ايغو. هيا puisque AEF égale 60 degrés et EPC égale 60 degrés, alors AEF égale donc les conditions sont égaux. هيا EPC متفقين. دو شنو هو ان هذا اون باراليل مع هذا صافي وحنا سالينا. المهم كنشكركم على هذه المتابعه وهذا الاهتمام. اللي ما دارش جيم يديرها، اللي عجبو الفيديو يديرها. المهم هنا اللي ما دارش سبسكرايب يديرها. والى اللقاء الى الحلقه القادمه.